السلام عليكم. المنتخب الوطني الجزائري ب20 مباراة دون هزيمة، وهذا بعد ترسيم اللقاء الودي للمنتخب الجزائري مع القطري ضمن المباريات الودية التي تندرج تحت الفيفا. مباراة ودية يعني رسمية، جاءت مراسلة من الفيفا بأن مقابلة بين المنتخب الجزائري والقطري تعد مقابلة دولية، وهذا بعد المراسلة بعد تعادل المنتخب الوطني صار الثلاثاء 3 أكتوبر 2-2 أمام منتخب المكسيك، المباراة التي جمعته ملعب كاراجينغز في مدينة لاهي الهولندية، ووصل الخط إلى مباراة رقم 20 دون هزيمة تحت قيادة المدرب جمال الماضي. هنا محتسب مواجهة قطر وديا هنا اليوم، حيث في خطاب أرسله الاتحاد القطري لكرة القدم التي إلى نظير الجزائري لكرة القدم الفاف بتاريخ 18 ديسمبر 2018، ورد بوضوح شديد أن مباراة قطر والجزائر التي أقيمت يوم 27 ديسمبر 2018 على استاد خليفة الدولي تم تصنيفها من قبل الفيفا كمباراة ودية دولية بين المنتخبين. لتذكير، فاز حينها الخضر بهدف دون مقابل من توقيع المهاجم بغداد بونجاح في الدقيقة 54. وهذه الإحصائيات المنتخب الوطني. هنا لمن أراد، هنا سجل اللا هزيمة، تعادلات وفوز في التصفيات واللقاءات الودية والرسمية. هنا صورة واضحة، تواريخ. حظ موفق للمنتخب الوطني، والسلام عليكم.